السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام، أهلا بكم في نشرة إخبارية عاجلة، وهذا أبرز عنوانها: نقابة مخارق تزف خبرا سار لهؤلاء المستخدمين، وأخبار سيئة لأسر تلاميذ التعليم العمومي في المغرب. ونختم ببلاغ عاجل من الحكومة المغربية. ولكن قبل التفاصيل لا تنسوا الاشتراك في القناة لتتوصلوا بجديد الأخبار. زفت الجامعة الوطنية للتكوين المهني المنضوية تحت لواء الاتحاد المغربي للشغل زفت أخبارا سارة لمستخدمي مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل بعد إقرار زيادات مالية جديدة. وأكدت جامعة التكوين المهني في بيان لها إقرار مضاعفة منحة الدخول المدرسي من 250 درهما إلى 500 درهم لكل طفل يتراوح عمره بين 6 و 18 عاما، وذلك بهدف مساعدة الأسر في تحمل نفقات التعليم، خاصة مع تزايد التكاليف المدرسية والرفع من مبلغ منحة التقاعد ليصل إلى 15 ألف درهما بدلا من 7,000 درهم، تقديرا للمتقاعدين واعترافا بالدور المهم والذي قاموا به والتضحيات الكبيرة والتي بذلوها خلال مسيرتهم المهنية. وأعلنت ذات الهيئة النقابية إقرار الزيادة في منحة الحج من 20 ألف درهم من 20 ألف درهم إلى 30 ألف درهم، يستفيد منها المستخدمين النشيطين والمتقاعدين الذين سيتم اختيارهم في القرعة الوطنية للحج. ومشيرة إلى أن هذه الإنجازات لم تكن لتتحقق لولا وحدة الصف والتضامن بين جميع مكونات الجامعة الوطنية، ما يستلزم من كافة المستخدمين والمتقاعدين مواصلة التمسك بوحدتهم والنضال من خلال منظمتهم النقابية العتيدة الاتحاد المغربي للشغل لضمان مزيد من المكاسب الاجتماعية وتحسين ظروف العمل. واعتبر البيان أن الزيادات الأخيرة تأتي في إطار الجهود المكثفة والتي تبذلها الجامعة الوطنية للتكوين المهني للرقي بالجانب الاجتماعي داخل مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل، والذي يعتبر ركيزة أساسية لتحفيز العنصر البشري. وأضافت الجامعة الوطنية للتكوين المهني أن المكتسبات الجديدة تأتي بعد النجاح الكبير الذي تحقق في تنفيذ منحة عيد الأضحى لهذا الموسم، والتي استفاد منها أكثر من 14 ألف مستخدم ومتقاعد ضمن إطار جمعية العمل الاجتماعي لمستخدمي ومتقاعدي المكتب. وننتقل لخبر آخر، أخبار سيئة لأسر تلاميذ التعليم العمومي في المغرب. مع الدخول المدرسي لموسم 2024-2025 عاد شبح الإضرابات ليخيم على السير العادي للدراسة بالمؤسسات التعليمية العمومية. وأعلنت التنسيقية الوطنية لموظفي وزارة التربية الوطنية حاملي الشهادات عن التصعيد خلال شهر أكتوبر المقبل، ما جعل العديد من آباء وأولياء التلاميذ يضعون أيديهم على قلوبهم خوفا من تكرار سيناريو إضرابات الموسم الدراسي الماضي وارتفاع هدر الزمن المدرسي إلى مستويات غير مسبوقة. وفي هذا الصدد قالت الأخبار التي أوردت التفاصيل إنه يتعين على شكيب بن موسى وزير التربية الوطنية والتعليم الأولي والرياضة تحمل كامل المسؤولية في العمل بشكل استباقي لتجاوز كل ما من شأنه عرقلة السير العادي للدروس بالمؤسسات التعليمية العمومية، وفتح حوار بخصوص كافة الملفات العالقة بقطاع التعليم، والنظر في ملفات التنسيقيات وعودتها للتهديد بشل العملية التعليمية،
لأن الضحية الأولى في تنفيذ الإضرابات هو التلميذ وضياع حقه الدستوري في التعليم وفق الجودة المطلوبة. ولا يمكن القبول باستمرار غياب تكافؤ الفرص بين التلاميذ الذين يدرسون بالتعليم الخاص ويستكملون دروسهم بشكل عادي وبين التلاميذ الذين يدرسون بالمؤسسات التعليمية العمومية ويعانون هدر الزمن المدرسي بسبب الإضرابات ومشاكل غياب أو تعثر الحوار بين التنسيقيات التعليمية ووزارة التربية الوطنية والتعليم الأولي والرياضة، حيث ثبت خلال الموسم الدراسي الماضي عدم استكمال مجموعة من المقررات أو المرور على الدروس بسرعة دون معايير الفهم والاستيعاب، ما يفرغ العملية التعليمية من محتواها. ويتضاعف تأثير إضرابات التعليم بالمستويات الإجهادية، حيث تنتظر التلاميذ الامتحانات الجهوية والوطنية في ظل مطالب الجودة في التعليم العمومي، وحاجة التلاميذ الذين يرغبون في التوجه لمدارس المتفوقين والحاصلين على معدلات عالية إلى بناء الأساس السليم لاستكمال المشوار الدراسي في مواد علمية دون أعطاب يمكنها أن تؤثر سلبا على التكوين وحتى عند التخرج واستلام المنصب. وقد يقول قائل إن ملفات الاحتقان داخل قطاع التعليم العمومي متوارثة بين الحكومات المتعاقبة في ظل غياب الحلول الناجعة، ولكن واقع الحال أن كل من يوجد في المسؤولية المفروض أنه محيط بكافة جوانبها ويعرف مسبقا كيفية التعامل مع الأزمات وطرح البدائل الممكنة، حيث تتحمل الوزارة المكلفة بالقطاع كامل المسؤولية في ضمان موسم دراسي عادي يضمن تكافؤ الفرص والجودة، كما نص على ذلك دستور المملكة، والباقي كله تفاصيل للمناقشة والحلول. ونختم بآخر خبر وبلاغ عاجل من الحكومة. ينعقد يوم الخميس المقبل مجلس الحكومة برئاسة عزيز أخنوش، وذكر بلاغ صحفي أن المجلس سيتدارس في بدايته مشروع قانون يتعلق بتنظيم مهنة المفوضين القضائيين. وأوضح المصدر أن المجلس سيتدارس إثر ذلك 3 مشاريع مراسيم يتعلق الأول منها بتغيير المرسوم الصادر في شأن تحديد نظام البدلة الرسمية لموظفي إدارة الجمارك والضرائب غير المباشرة والشارات المميزة لها وخصائصها. وبحسب البلاغ يواصل المجلس أشغاله بدراسة اتفاق بشأن الاعتراف المتبادل برخص السياقة لأغراض الاستبدال بين حكومة المملكة المغربية وحكومة الجمهورية الإيطالية الموقع بروما في 27 من مارس 2024 مع مشروع قانون يوافق بموجبه على الاتفاق المذكور، قبل أن يختم أشغاله بدراسة مقترحات تعيين في مناصب عليا طبقا لأحكام الفصل 92 من الدستور. شكرا على حسن المتابعة.